بسم الله الرحمن الرحيم. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الكبير يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الحفيظ يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت اللطيف يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت المتكبر يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت العلي يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت العظيم يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الغفور يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الشكور يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الودود يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت المجيد يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الكبير يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الحفيظ يا الله. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني، وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك، إنك على كل شيء قدير. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر وبارك لي فيه. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الكبير يا الله. رب أني مغلوب فانتصر، أنت الحفيظ يا الله.
فانتصر أنت اللطيف يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت المتكبر يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت العلي يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت العظيم يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت الغفور يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت الشكور يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت الودود يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت المجيد يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت الكبير يا الله. رب أني مغلوب فانتصر أنت الحفيظ يا الله. يا خير مدعو ويا خير مسؤول ويا أوسع من أعطى ويا خير مرتجى ارزقني وأوسع علي من رزقك وسبب لي رزقا من قبلك إنك على كل شيء قدير. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا واسعا حلالا طيبا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه وإن كان في الأرض فأظهر وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكثر وبارك لي